السلام عليكم يا جماعة، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم وائل طارق. السلام عليكم يا جماعة الخير، معكم وائل ورجعنا لكم فيديو جديد. معنا طارق أكيد اليوتيوبر بتعرفوه. قلاجو. آية. رهف. عنصرين جديد بالقناة كرمال مقلب. شوفوا، نورس من النوع اللي بيكره شيء اسمه خيانة، عنده الخيانة خط أحمر. وائل ملك الخيانة، فاليوم رح نعمل مقلب الخيانة. اليوم راح نعمل مقلب الخيانة وخليكم معنا. راح أكون أنا بجنب وحدة من البنات وراح نتصل على نورس بصيغة غير مباشرة على أساس أنا عم خونها. إنه أنت مالك منتبه. أنا على أساس أنا شغل يوتيوبرية وحركات. شغل يوتيوبر، رح ندق لها على أساس مو منتبه ونورجيها كيف عم يخونها، لنشوف الترتيبة بقى. خليكم معنا. يلا، ولا شو رأيك نقعد هون ولا هنيك؟ حبي هون ما حتزبط، عودي هنيك عشان أنا أجي من هون مثل محقق كونان وأضحك لهذا. طيب يقعدوا بجنبي اثنين ولا واحد؟ أنت عود بالنص عشان يغط على قلبه نظامي. فيكم تعانقوا؟ شو ها؟ الله يعينك يا دورة، شو بده يصير فيكي؟ طيب أنا راح أقعد وأخليهم يوقفوا بجنبي. حزير شو؟ إيه بس أنا خايف تسبسب. نورس. هلا هي شوفي من النوع العصبي. عصبية؟ عصبية لدرجة ما. شب المونتاج حبيبي بدي اياك تضل عم توت توت توت، لأنه هي تونسية هلا بتفتح بقالة، عرفتي عندهم كلمات مزح بيفكروها. شو راح يصير بالفيديو يعني، فلا تأخذوني. يلا let's go. عدي لك هون أنت؟ توقفي هون. اي وقفوا، أنا رح أكون النمس من هنيك. يلا يا جماعة الخير، هلا عم دق بنورس، عم دق لها لنورس. ثواني. نورس. الو. كيفك؟ الحمد لله، كيفك انت؟ انت وينك؟ وينك بالبيت ولا وين؟ ليه بالمسبح، شو في؟ نورس، ما بدي احكي لك شغله، انا صراحة بغض النظر عن المشاكل اللي عم بتصير حاليا بدي اصور لك قصة. فيك تفتحي فيديو؟ شو في؟ اي فيك تفتحي؟ افتحي. اي فيني فيني طبعا. شو في؟ والله خفت. عم بتشوفيني انت صح؟ شو في؟ لا انت بتهزر. وائل هذاك؟ ايه وائل هداك. هي علق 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 طارق علق. مو مبين؟ طب رح سكر، رح سكر ودق لك. يا جماعة الخير مو مبين عندها شكله، مو مبين عندها، كان واضح. يا جماعة الخير هلا شكلها على مليون بالمية يا بدها تدق لوائل يا اما بده يصير له شيء مصيبة. ما دقت لك لهلا؟ شو صار؟ شو صار؟ عم بتقول لي هذا وائل، قلت لها هذا وائل. يلا يلا قرب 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 قرب. افتح speaker. الو. الو. اهلين. انت وين؟ مع طارق برا. مع طارق يا كذاب، والله شفتك بعيني، قسما بالله العظيم شفتك بعيني. شكون هذيك اللي معاك؟ مين؟ اي شكون هذه؟ انا مع طارق، وين شفتيني بعيني؟ تبهلل علي يا وائل، من غير ما تبدا تبهلل علي. ايه حبيبتي مرحبا، كيفك؟ مرحبا، كيف؟ يا روحي مرحبا. أهلين يا عمري. يا وائل. صديقته. انت مين؟ انا مين؟ كل سوريا تعرف اللي هو مرتبط فيني وانت ما بتعرفيني مين يعني. لا انا ما بعرف. عادي خلينا نحكي معك. انت يا بنتي اصلا انت شكونك؟ انت بعيدة، انت بعيدة حبيبتي يا عمري، انت بعيدة، انا القريبة لوائل. مين الاقرب؟ والله ما احنا عادي عادي، انا قريبة وانا بعيدة اصلا. انت كان جا عندك طرف هكا. اعطيني اعطيني الجو. سوريا كاملة تعرف اللي انا مرتبطة بيه، انت شو عم تعملي معاه حبيبتي؟ حبيبتي انت مرتبطة فيه وبعيدة. اعطيني شوي، اعطيني شوي. لا لا حبيبتي ما اعطيني شوي. الو. روحي على بيتك. يلا حبيبتي. الو. هاي رفيقة رفيقة رفيقة. هذا يا وائل شنو صديقة وشنو رفيقة يا وائل؟ لك رفيقة رفيقة. قاعد يصير هذا؟ لك رفيق، خليني احكي. ما خليكش تحكي وائل، كلمتين الطفلة تبعثها تروح وانت ما عادش عندي معك كلام. السلام. شو بتحكي على روحك، ان شاء الله معرفة طيبة. بس ثواني، هدي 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 بس دقيقة دقيقة، خليني ابرر لك. طيب خليني بس برر لك، بس لك خليني احكي. حبيبي وائل. شو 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 قلتي؟ شو شو حكيتي؟ انت شو حكيت؟ مين ارجاكي؟ حسكويتو. شلون يعني ترجع؟ يعني انت مسيب القصة كلها ومش حسكويتو ليش هو مورجيني؟ هذا هو همك انت. طيب اسمعي اسمعي اسمعي، خليني برر لك. هاي مجرد رفيقه جابها حسكويتو. الا يلا مو فاضي لك، بعدين بحكيكي. يلا يلا طيب يلا ماشي مو فاضي لك. يلا جاني العوض، جاني العوض وماني فاضي لك. يلا شو بدك هلا؟ ايه جاني العوض، تفضل احكي معاه. لو انا ما بدي. شفتي ما بدي يحكي معك، ليش هيك عم تعلقي فيه حبيبتي؟ خلص الزلمة ما بده اياكي. انا لو حبيبي يحكي معي بهالطريقة، انا لو حبيبي ايه يو سكرت سكرتها. يلا كيف بده واحد يراضيها لك؟ سكرت. رح ادق لها، رح راضيها. اه. رح راضيها. خلاص الا ما هاي تعصبها. بس انت رد، هو عم بيراضيها، رد انت مثلا قولي هيك، نعمي صوتك. الو. شبيك؟ طيب يا عمري خلص، والله العظيم هو انه هي هاي رفيقة طارق، فهمتي؟ فهو جابها. يا عمري. فانت بتعرفي انه انا جنتلمان، يعني البنات بينغروا فيني، عرفتي؟ صحيح يا عمري، طيب، صحيح. انت ايه والله يا قلبي. اوف. شو قالت؟ شو قالت؟ عم تقول ايه والله يا قلبي انت جنتلمان. قسما بالله كان جيت بحنين اعطيها بكف. احترمي حالك حبيبتي، احترمي حالك، احترمي حالك احسن ما اقفل بوجهك. انت حالك. هلا بقفل بوجهك، هلا هيك هلا شوفي اقفل بوجهك، شوفي. لا لا لا، ولعت الامور. لا لا خلص خلص، اسمع اسمع، لازم اراضيها، لازم اراضيها. لا لا لازم، خلص يلا. خلص لازم لازم. تعال معي، تعال baby. قسما بالله لكسر يا أصابع baby. حيوان. baby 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 baby. والله لا. إيه طيب اسمعيني بس، اسمعيني. خلص خلص. اسمعي اسمعي. إيه طيب اسمعي. قولي. والله مقلب هذا على اليوتيوب والبنات رفقاتنا لا اكثر. مقلب يا نورس. والله مقلب هذا، تفضلي. والله مقلب. مرحبا، والله انا اسفه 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 حكيت. نورس مو مقلب، مو بقى حاجات ذكر حقيقة حقيقة. والله مقلب، والله مقلب. يا حسكويتو انت الوحيد اللي ما بكذب علي، بعرف. لك حقيقة، كله حقيقة هذا، لا تفكري لا مقلب ولا والله بطيخ. العظيم مقلب. والفي ما حينزل فيديو على اليوتيوب، روحي شوفي ما في فيديو على اليوتيوب. والله العظيم. والله العظيم مقلب. مو نلحق نمنتج، مريضة انت. والله انا اسفه حكيت معك هيك والله، بس هذا هيك كان مقلب والله. انا اسفه والله انا اسفه، انت ما فهمتيني، انا حكيت معك تونسي والله، لو تعرفي شو قلت لك. يا عمري I love you, I love you. هو just هذا حسكاويتو بده يفرق بيناتنا baby، ابزقي عليه. ايه والله بعرفه. شو يا حسكاويتو؟ تفو يا الحسكاويتو. حسكاويتو ليش؟ بعدين انت بس بدي افهم، شفتي بنت قدامه بتقل، شفتيه عم يخونك وعم يدق لك بتقولي له شبيكه؟ هيك انتم هيك بتتخانقوا شبيكه؟ ليه مو شبيكه؟ ما لو اجى عندي، لو اجيت جنبه يعني عينيه نجبتهم والله العظيم، ما بتعرفني انت. اوف، بعدين انت بس تعيطي مثل عصام الشوالي معلق قر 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 قر. خليه يبرر بس. شو يبرر؟ يعني ما في تبرير في الخيانه، شبيك؟ شفت العلوجة. يلا الي حطوا like، الي حطوا like على الفيديو. يلا يلا bye bye. bye bye baby. وهي كانت حلقتنا لليوم، هيك كان المقلب اليوم. نورس شفتي ليك، حتى يعني حتى لو مقلب ليكي ناحو. والله مقلب يا نورس. حتى لو مقلب، شوفي كيف قريبين بيناتهم سنتي، شفتي؟ نورس حبيبتي كبسي. جماعة subscribe، like، ولا تنسوا تتابعوني على انستغرام، بنزل كل يومياتي. انستغرامه بالبانيو تحت. بالبانيو. وقناة طارق يمكن راح تنحط بال description، ما بعرف. انا عرضها ما كانت تنحط، ما كانت تنحط. ضبطونا الوضع من عندكم. I love you all. كونوا بخير.